السلام عليكم، كراكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. Bon، اليوم وصفه البنات تاع le thym من الفوق ولا papier transfert من الفوق اللي هو عمره مقبوله، والصابلي نتوما واش ما بغيتو. انا هنا درته بالنيكرو البنات، وانتوما شوفوا عجبتكم الوصفة جربوها كما بغيتو، كما راكم تشوفوا فيها. ما عجبتكمش شدوا غير الافكار هكا وديروها واش ما بغيتو نتوما. تقدروا حتى ال papier transfert اللي يجي من فوق دوك نوريه لكم ودوك تشوفوه، تقدروا تغيروه، ماشي شرط عمره زعما عيد تاع عيد مبارك ولا هكا مولد نبوي شريف. شتو هذوك les papiers transfert راهم كاينين. هنا درنا بالرطل، درت 500 غرام تاع ماني كما كنتو تشوفوا، ربع حبات بيض وال arôme هنا كما راكم تشوفوا. وبيض، تقولوا لي البيض علاه درتي صابلي ودرتيه c'est-à-dire بيض entier اللي هو jaune d'œuf وال blanc d'œuf. دوك تشوفوا باقي التفاصيل، غادي يكون ما ديروش blanc d'œuf ما تحكموش. المهم البنات، راني نعطيكم انايا la recette بكل ادق التفاصيل كما نخدمها انا، راني نحطها لكم هنا. راح نديرو كما قلت لكم ربعة بيض ورطل تاع دهان، رشه ملح هي الاولى toujours و arôme. وغادي ندير 8 مغارف تاع مايزينا، 8 مغارف مايزينا و8 مغارف sucre glace. كما راني نوريكم بالتدريج هكا وحسبوا. راني نقول لكم 8 مايزينا، دوكا باغي ندير sucre glace حتى هو 8. انا هنا درت رطل دهان. الا كان راكم باغيين تجربوا الوصفة ب 250، c'est-à-dire بنص رطل، غادي ديري غير زوج حبات بيض و كيما حنا نقولوا تقسمي المكونات وديري ربعة مايزينا وربعة sucre glace. بغيتي ديري رطل، نديرو ربعة بيض و8 sucre glace و8 تاع مايزينا. لهنايا كلشي راه واضح. هنا غادي نديرو المكونات كاع مع بعض وتضربي على روحك بال batteur. ما عندكش ال batteur، خدمي بيدك شوية حتى تولي لك هكا كي la crème. هنايا زعما كي تكوني مقلقة بغيتي ديري، déjà انني حطيت لكم النيكرو من قبل تاني، حطيتها لكم على شكل قلب، la forme تاعه تاع قلب، ودرت لكم منا في le côté هذا اللي منا توته، هذاك التوت هذاك اللي نشروه مع لوازم الحلويات، وهذاك ال gaufrette الطويل في ال côté الاخر. ودوك يبقى عندك الاختيار نتيا، بغيتي حتى وبغيتي تجربي هاد الوصفة وما ديريهش مدور، انا هنايا غادي نديرها مدور. انت بغيتي ديريه مثلث، بغيتي كيما حنا نقولوا الاختيار يبقى لك ليك. انا نعطيك الاساس وانت والابداعات تاعك. هنا راح نديرو كاكاو نفس الشيء. هنا درت انا الكاكاو البني العادي، ما درتش ال noir هذاك المر، درت كاكاو بني، هاو راه باين هنايا. نديرو نفس المقادير، انا خدمت هنا ب8 مغارف. OK، وليت كنحط هكا بالغرام، المبتدئات هكا ما يعرفوش، درت لكم بالمغارف هكا مغرف تاع ماكله تجي باينة. حتى الكاكاو درت 8، وهنايا درت هذاك شوكولا شتي اللي نديروه في الحليب وكاع تويسكو. انا نخدم بهذاك، كان عندي تويسكو، normalement وريت لكم، ما وريت لكمش normalement. المهم هذاك تويسكو مداري نوريه لكم، يجي côté تاعها احمر هذاك. درت زوج مغارف. وهذه نيسكافي، نيسكافي هي قهوة سريعة الذوبان، نيسكافي اي نيسكافي عندكم، ماشي شرط اي ماركه، c'est-à-dire المهم نيسكافي وصاي. حتى هي درتها وجمعت كاع زوج حبات ولا زوج قوابز فرفاره ولا la levure chimique زوج. هادوك toujours la levure chimique نديروها مع الفرينه. الفرينة bien sûr نكونوا مغربلينها. كي تبقي تلمي دوك المكونات الاولين حتى تولي لك هكا une crème، ça y est يولي كلشي مجمع مع بعضه، تبدي تلمي بالفرينه. البنات toujours خلوا الفرينة تاع الفرينة ما تكثروش، خلوا la pâte تاعكم طريه. ورقت كما كنتو تشوفوا، طبعتها هكا دويرات ولا على شكل دائري، وهنايا راه يطيب. ونوجدوا الحشوه تاعنا ولا باش نلزقو كيما حنا نقولوا حبه بحبه. هنا عندي confiture تاع المشماش وحلوه الترك، نخلطهم bien comme il faut كيما راكم تشوفوا. نحط هكا، شوفوا في ليان ولا في طبسي ولا ديري ال confiture تاعك وديري la quantité تاع حلوة الترك. انا درت عيني ميزاني، ما كانش عندي quantité كيما كنتو تشوفوا، هذيك je crois شريت 10 mille وضربتها غاية الغاية كيما راكم تشوفوا، parce que هذاك الرطل يدي la quantité زعما تاع صابلي يدي la quantité. ومن بعدها من دربت دخلت bien حلوة الترك مع ال confiture كيما راكم تشوفوا، ولات هكا كي كريمه. اي حكمت هذيك القبصه تاع ال gaufrette غير بيدي هكا فتتها، ما طحنتها ما ربيتها ما، juste بيدي كيما كنتو تشوفوا، خليتها كيما حنا نقولوا مدتشه. هكا باش كي تجي تاكلي الكاطو تاعك تحسي بلي حاجة راهي كاينه في الوسط. لحد هنا كلشي واضح. من بعد نحكمو هذه كاع معروفة باينة، تلزقي حبه بحبه بهذاك الكريمة اللي درناها. دوبي شوكولا تاعك toujours تحت حمام مائي وتزيدي لها شوية زيت، هذه باينة، وتروحي هكا كيما حنا نقولوا تغطسي الحبة. انا هذه هي خدمتي، تجيني ساهله، ندير في ال garfo كيما قلت لكم البنات، ندير حبه انا هكا في ال garfo، نفرغ من فوقها بالشوكولا ونقطرها bien هكا، نقعد نقطرها باش يهود كاع داك الزائد. ايوا ونحط هكا حبه حدا اختها، نخدم بالربعه ولا بالخمسة ومن بعد نبقى نلصق. Normalement ما فوت لكمش ال moule تاع papier transfert، دوك ن essayer نديرها لكم دروك. سمحوا لي البنات، كي مونطيت الفيديو ما وريت لكمش هاد ال papier transfert، وانا نمونطي الفيديو من بعد ندير كتم الصوت ونقعد نهضر، découvrit بلي ما وريت لكمش هاد le thème ولا هاد papier transfert، رحت عاودتها لكم. بالمناسبة راني مونطي في الفيديو راهي 24 تاع الصباح، حسنوا عاوني. المهم هذاك papier transfert نشروه كيما هكا ونعمرو، ندوبو شوكولا ونعمرو هذوك الدوائر ولا les trous ونخلوها تنشف. مجرد ما ينشف تخرج فيه هاد الكتبه، اي كتبه كانت، هذه عمرها مقبوله، كاين عيد مبارك، كاين كاع انت واش ما بغيتي، المناسبة اللي عندك. من بعدها البنات كي نحطوا الشوكولا تاعنا ما نخلوش الشوكولا تنشف، لا، كي تحسيها باغي تنشف كيما حنا نقولوا خدمي ربعة خمسة هكا، كي تحسيها باغي تنشف تروحي حكمي هذا الزواق تاعك من فوق تاع papier transfert وحطيه فوق الحبة هكا، عينك ميزانك، essayez تحطيها في الوسط باش تجي الحبة bien finie. و toujours انا ننصحكم كي تحطوا الحبة تاع الشوكولا، كي تكونوا تگلاصوا فيها، ديروا sachet من تحت باش ما توسخوش plan de travail تاعكم، وباش كي تجيو ترفدوا الحبة تجي finie من تحت، فهمتوا؟ ما نبغيش انا هذيك الحبة تجي في الكيسات وعرام تاع شوكولاط من تحت، لا، essayez تفينوها هكا بالخدمي ولا اصلا كي ديري كيما راني نوري لكم البنات، كي ديري عفوا تحت الكاطو تاعك ال sachet راهي راح تخرج لك متحوفه. Et après الا كنتي زعما ما سيلتيش بغاية الغاية الشوكولا تاعك، يبقى لك في ال sachet، تقدري تعاودي تذوبيه من جديد وديري هكا في ال plat تاعك. ورانا كملنا la recette تاعنا اليوم. انا حنعرفكم على المنتوجات تاع ارفيا، انا حنعرفكم ب les shampoings، كاين 4 types de cheveux. نبدا لكم بالاصفر هذا اللي هو للشعر الجاف، للشعر الجاف، وهذا الاخضر للشعر الدهني، cheveux gras، والاول cheveux secs. عندنا هاد ال bleu، كاين ربعه هما. هاد ال bleu تاع anti-pelliculaire، هو ضد القشره، هذا شباب بزاف و la plupart يستعملوه الشاشره، je sais pas علاه، ما على باليش علاه، مانيش عارفه هما تجيهم القشرة بزاف ولا ما فهمتش. وهذا الموف الرابع هو تاع chute cheveux، اللي هو تساقط الشعر، هذا روعه روعه روعه، انا نستعمله وما نستغناش عليه. وريت لكم اليوم باش ما نطولش عليكم، وريت لكم غير les shampoings باللي كاين 4 types de cheveux على حساب les cheveux تاعك، و toujours نزيدو معاهم كيما حنا نقولوا des produits واحد اخرين باش ديري كامل شعرك. كي تخدمي بكل شيء باش تعطيك نتيجة. Numéro التليفون تاعي toujours متواجد، مرحبا.